السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي أقول لكم عليه ده يا جماعة نصيحة والله لوجه الله، علشان ترجعوا تاني أموركم تبقى كويسة و... والدنيا تبقى تمام، وكل حاجة بتعملوها هيبقى فيها بركة. عايز تعمل مشروع جديد ما تقولش لحد. عايز تسافر ما تقولش لحد. عايز تخطب ما تقولش لحد. عايز تعمل أي حاجة جديدة في حياتك وشايف إنها هتغير مسار حياتك ما تقولش لحد. عايز تسافر ما تقولش لحد. عايز تعمل اي حاجة ما تقولش لحد. صدقني ده هيغير مسار حياتك للأحسن. خلي دايما سرك بينك وبين نفسك. خلي دايما سرك بينك وبين نفسك. مش كل الناس وحشين، ومش كل الناس حاسدين، ومش كل الناس عندهم الحقد في قلبهم. بس ممكن تصادف بعض الناس اللي تبقى نفوسها مريضة. أصحاب النفوس المريضة ده اللي ممكن يبص لك بصة غل أو حقد ممكن يقتلك فيها. فنصيحة مني لكل الناس: خلي دايما سرك بينك وبين نفسك في كل حاجة. في كل حاجة صدقني والله. لأن أنت بتقابل ناس في أماكن وفي بعض حاجات كده بتعملها. بلاش الواحد يعني يقول إيه الشيء ده بالظبط. تقول ده أنت بصفة نية بتتكلم، بتقول والله أنا عملت كذا، أو أنا كنت بعمل كذا والحمد لله ربنا وفاني. يقول لك جد مش عارف ايه، ازاي ده انا عملتها وما مشيتش؟ ازاي ده انا ما عرفتش اوصل لها؟ ازاي؟ بدل ما يقول مثلا بسم الله ما شاء الله ربنا ييسر لك، ييسر لك امورك، وربنا مثلا يعوضنا خير. لا، ده بيتكلم قدامك كده بكل جراءة وبكل حرقة. ازاي؟ ازاي تيجي معاكم ما تجيش معايا؟ ازاي كذا؟ ازاي؟ فخدوا بالكم يا جماعة. دايما تكونوا حريصين. عندك مشكلة في بيتك ما تقولش لحد. عندك اي حاجة بينك وبين زوجتك، بينك وبين عيالك، ان كانت حلوة ولا وحشة ما تقولش لحد. السبب اللي بيحصل معانا الايام دي، وسبب المشاكل، وسبب اللخبطة اللي في حياتنا كلها، والله جد، ان بيوتنا اتعرت. والله العظيم بيوتنا اتعرت كلها. بمعنى بقينا الوقت ندخل اي حد في اي حاجة في حياتنا. بقينا نقول لكل واحد اي حاجه تحصل لنا. ده في حد ذاته غلط يا جماعه. ده في حد ذاته غلط. ما تعرفش اللي بتحكي له ده او بتقول له مثلا مشكلتك او اي حاجه حصلت في بيتك او هل ده بيحبك؟ هل ده هيخاف على سرك؟ هل ده هيكون من جواته خير ليك؟ هل ده هيبص لك بصه كويسه؟ هل ده هيحب لك الخير؟ هل ده هيحب لك ان انت تبقى كويس وترجع تاني كما كنت؟ مش كل الناس يا جماعه، مش كل الناس كويسه، ومش كل الناس وحشه. بس حاولوا قدر الامكان ما حدش يقول لحد حاجه. وقدر الامكان حاول يكون سرك بينك وبين نفسك. ايوه يا جماعه، سرك يكون بينك وبين نفسك. ما حدش يقول لحد حاجه. حاجه تخصك، حاجه انت هتعملها جديده، داخل في اي مشروع، داخل في كذا، داخل في كذا، ما تقولش لحد حاجه. جاي انت مسافر ولا حاجه، انت هتسافر ما تقولش لحد. إيه فلان هيزعل؟ اللي يزعل يزعل. فلان لو حصل لك مثلا مصيبه ما حدش هيجري وراك. لو حصل لك اي شيء ما حدش هيجي يسندك. ما حدش هيجي يقف جنبك. اللي يزعل يزعل. ما عادش حد دلوقتي بيقف جنب حد الا لما رحم ربي. يعني قله قليله من الناس اللي تلاقيها ممكن تقف جنبك وتيجي تساندك وتيجي تبقى قلبها عليك بجد. بجد. انما بقى الوقت الكترة تمام، الناس قاعدة لبعضها، والناس قاعدة مركزة لبعضها، وده راح وده جه وده كذا وده كذا وده كذا. اه ده كلام حقيقي، مش مثلا كلام بنقوله بس كده وخلاص. لا، ده حقيقة. ده حقيقة يا جماعة. حافظوا يا جماعة على سركم، وحافظوا على نفسكم وعلى بيوتكم وأولادكم. اللي يجي له مولود جديد ما عادش يطلع ما عادش يصوره ويحطه على النت.
كنا بنعمل كده زمان ونقعد نصور ونعمل بصفو نية، بصفو نية. تلاقي حصل لك مشكلة، تلاقي هوب في عيل اتكسر، عيل جرى اي حاجة، حصل كذا حصل كذا حصل كذا. اه في ناس بتحبك، اه في ناس بتكرهك، في ناس مش عايزة لك الخير، في ناس قاعدة عايزة تشمت فيك، في ناس قاعدة لك، اه في ناس قاعدة لك، في ناس قاعدة لك ومستنية وقوعك، في ناس مستنية وقوعك. عملت فيها ايه؟ انت ما عملتش فيها حاجة. طب ليه هم بيعملوا كده؟ هم بيعملوا كده علشان خاطر هم اغبياء، هم ناس من جوهم اغبياء، عنده غباء، ربنا مسلط عليه نفسه. هو اصلا غبي، هو اصلا غبي، يعني ما بيشغلش نفسه باي حاجه، لا ده شاغل نفسه بالناس، شاغل نفسه، ده راح ده جه ده عمل ده ترك ده كذا ده كذا ده كذا. اه في ناس كده كتير، اه في ناس كده كتير. ناس كانت امورها كويسه وظروفها تمام، من بعد ما دخلت ناس في حياتها وعرفت الناس دي امور حياتها، الشقلب حالها. بعد ما كان امورهم تمام وكويسين وعندهم الشقلب حالهم، الشقلب حالهم، الشقلب حالهم يا جماعه. اللي ربنا رايده هيكون، ايوه تمام، ما هو اللي ربنا رايده هيكون. بس برضه واستعينوا على قضاء حوائجكم في السر والكتمان، واستعينوا على قضاء حوائجكم في السر والكتمان. ده مطلوب، ده مطلوب. ناخد بالنا من الحتة دي قوي، تمام. ونحاول نقفل على نفسنا تاني، ونحاول نرجع الدفء لبيوتنا تاني، علشان اللي بقى بيحصل الايام دي ده ماهوش طبيعي، والله ده ماهوش طبيعي. بكتر بقى الكلام في التليفون والعك واللك مع فلان وعلان وده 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 وده، والناس كلها تعرف اسرار بيوتك. لا غلط، لا غلط، هي مش كده خالص. مش لازم فلان يعرف انت رايح فين وجاي منين واكل ايه وشارب ايه وقاعد مع مين وجبت ايه لا مش لازم. انا ممكن لو قلت لك حاجة يعني من نفسي ليك ماشي قلتها، ما قلتهاش خلاص. ده محمد عمل كذا ومحمد جاب وما قالش، انت ما بلاش انك تعرف. انا زعلان منه، ازعل يا سيدي، ما تزعل، تزعل اعمل لك ايه؟ مش من حقك ان انا اقول لك، مش من حقك ان انا اقول لك انا عملت ايه ورحت فين وجيت منين، مش من حقك. بنقعد نعمل خواطر للناس، ونقعد مثلا نشيل هم الناس، وده لازم يعرف وده لازم كذا وده لازم كذا وده لازم كذا وده لازم كذا. طب ليه؟ ليه؟ مش ملزم ان انا اقول لك على خط سيري، مش لازم ان انا اقول لك على كل حاجه، مش لازم انا اعرفك كل شيء عني، لا مش لازم. ان كنت انت بتعتبرها حق، حق من حقوقك ان انا اقول لك كل حاجه، لا ده انت مع نفسك انت بقى، الله يسهل لك. انما الصح يا جماعه، الصح اقفلوا على نفسكم تاني، رجعوا البركه لبيوتكم تاني، رجعوا البركه لبيوتكم تاني. لان في ناس عايشين في وسطنا ما بتحبلناش الخير، اه والله العظيم، والله في ناس عايشين في وسطنا ما بيحبولناش الخير. وناس تقعد تاكل وتشرب معاك ويبص لك بغل، ناس تقعد تاكل وتشرب معاك ويبص لك بصة مش كويسة، يبص لك ان انت ان انت كنت مثلا يعني ان انت متجوز امورك تمام، عندك عيال، مسافر رايح جاي مش عارف ايه ما هو انت لو جيت حسبتها هترتاح، لو جيت حسبتها صح هترتاح. ازاي بقى؟ انت يمكن واحد قاعد مثلا على جنبك، تمام، وقاعد مثلا في بيتك، ما حاولتش، ما اجتهدتش، ما تعبتش. ربنا سبحانه وتعالى طب امر بالسعي، امرنا ان احنا نسعى عشان ربنا يكرمنا. في واحد بيسعى وبيعمل اللي عليه وربنا بيكرمه، مش تسعى تقوم لي بعد العصر عشان تقعد وتجري تدور على الاكل عيشك، لا، السعي من بدري، السعي من بدري. زي ما احنا بنعمل هنا، عندي شغل ما عنديش شغل بتلاقيني اصحى بدري،
وانزل اسعى على اكل عيشي. ممكن اقابل ده يجيب لي مصلحه، ده يجيب لي مصلحه، ده يجيب لي، وهكذا. والدنيا ماشيه كده، هي الدنيا ماشيه كده، تيجي عن طريق المعارف. وهتلاقي نفسك بتتقدم وبتطور من نفسك. ليه؟ عشان انت جريت ورحت وجيت وسعيت، انت اجتهدت، انت عملت اللي عليك، انت خدت بالاسباب. غيرك ما عملش كده، غيرك ما عملش كده. لا، غيرك ريح، قعد على الكنبه، فرد جسمه، قعد يشرب كوبايه الشاي. انما انت كوبايه الشاي بتشربها وانت في العربيه، كوبايه القهوه بتشربها وانت في العربيه، بتنام وانت في العربيه، بيحصل لك حاجات كتير وانت في العربيه، تتعرض لمصايب وكوارث كتير وانت في العربيه وانت ماشي على الطريق. الصحيان بدري من كتر التفكير، من الضغط النفسي اللي عليك، من ده من ده من ده من ده. اه. ولو جيت انت مثلا قصرت مع حد في حاجه، لو جيت قصرت مع حد في حاجه، محمد قصر، محمد قصر، محدش عارف، محدش بيعرف ظروف حد. محدش محدش عارف ظروف حد ايه، ولا حد بيقدر اللي الواحد بيعمله عشانه، ولا حد بيقدر اللي الواحد بيعمله عشانه. انت بتجري وبتروح وتيجي، اخد بالك، عايز تكسب. ما هو ده طبيعي، ما هو ده طبيعي. هو انا مثلا لما اجري ورا مصلحه لاي حد هنا ولا هنا ولا هنا، هو انا بجري ليه؟ انا عندي بيتي، انا عندي عيالي. انا الوقت ده بدل ما اجري لحد مثلا، معلش ببلاش، لا، ما انا اقعد في بيتي اريح دماغي، اقعد في بيتي اريح دماغي. انما الواحد لما يطلب على قد تعبه قد عمله، يبقى على حق. انا لما اطلب مثلا حق تعبي وحق جري، وحد يجي يقول لي لا، ده انت اخد بالك المفروض تعملها لي كده، يعني ايه مجدعه؟ لا، اعمل لك مجدعه ازاي يعني؟ مش فاهم انا يعني. احنا كلنا بننزل نجري ونسعى لاكل عيشنا علشان خاطر اللي ورانا، عشان خاطر بيوتنا، عشان خاطر اولادنا. فما تفرضش عليا ان انا اجري اعمل لك حاجه بدون مقابل. انا ممكن مثلا اعملها مثلا لاخويا، لقريبي، بدون مقابل، ماشي، مفيش مشكله، هو ده قريبي، لا حق عليا. اي حد قريبي ممكن اعمل له حاجه، لا حق عليا، بحق القرابه مثلا. انما مش كل واحد بقى يعني يقول لك اعمل لي مصلحه، اعمل لي كذا. ليه؟ وانت عملت ايه؟ هو انت رحت فين؟ وانت جيت منين؟ انا عندي كل حاجه هنا بتتكلف، كل حاجه هنا بتتعمل بتتكلف. ان انا هجري لك اروح اعمل لك كذا واجي من كذا واعمل كذا، اخد بالك، اللي انا همشي بها دي وهتحركني ده عربيه. العربيه دي ما بتمشيش بالميه. العربية دي في بنزين بيتحط، في هالك، في عربية بتبطل مني وانا ماشي، في ونش بيجي يشيل العربية من الوقت للتاني، في تصليحات، في كذا في كذا في كذا، في طريق بيدفع له في الراحة وفي الجاية. فالحاجات دي كلها مصاريف، في وقت اللي انا بضيعه علشان اقضي لك مصلحتك، ما هي دي كلها مصاريف. انا يعني الواحد لو في حاجة الواحد ممكن مثلا بيقدر يعملها للناس، بس حد يكون محتاج، انا بعملها له والله، يعني انا بعملها له. انما في بعض الناس بتخليك انت تقعد تلف حوالين نفسك طول النهار، وتيجي في الاخر تقول مثلا، يعني حتى يعني الواحد يجيب حق مثلا يوميته حتى. ده انا معاك طول النهار بعمل لك شغلك وحاجتك، ده انت لو رحت لحد تاني مش هيعرف يعملها لك. ده انا بقصر الطريقه عليك، ده انا بقصر الطريقه عليك مثلا عشان اعمل لك شغلانه او اخلص لك حاجه معينه. لان بحكم خبرتي انا هقدر اخلص لك الشيء ده، هخلصه لك على اكمل وجه. هتقول لي مش عارف فلان بيقول وعلان بيقول، ده ليه ما رحتش لفلان وعلان؟ ليه ما رحتش تعمل معاه بدل ما تجيلي؟ انت ما رحتش معاه بدل وجات لي، علشان خاطر عارف ان انا هخلص لك شغلك، عارف ان انا هسعى لك فيه بما يرضي الله، وهسعى لك فيه كويس واخلصه لك.
فبلاش حتة بعد ما خلاص وتاخد حاجتك وتقول لي لا هو انت عملت ايه. لا، هو طالما في اتفاق في حاجة لازم تنفذها للآخر. طالما في اتفاق لازم تنفذه للآخر. تمام. دايما سبحان الله، دايما سبحان الله، هو الخلاف والمشاكل ما بتجيش الا من المصريين. يعني الواحد هنا بيتعامل مع جاليات كتيره. تمام. المصري وقت ما يكون محتاج الحاجه، والله زي ما بقول لك كده، حتى اللي بيجي مثلا يستلف منا حاجه، واحد مثلا يجي ياخد بالك عايز مثلا يستلف منك فلوس ولا حاجه، يفضل بقى يقول لك كذا وانا ماليش بركه الا انت وانا. ووقت ما تديله وتيجي تاخدهم منه لازم تقول له بقى انا هعمل بهم ايه وهجيب بهم ايه وانا محتاج الفلوس بتاعتي ليه، مع ان المفروض ما تقولش الكلام ده. انا يا باشا انا محتاج فلوس اللي انا اديتها لك، فلو سمحت اعطيها لي. انت ما بتطلبش الا لما بتشوف ان هو يعني الامور متيسره معاه وقادر ان هو يدفعها مثلا، فعلشان كده بتطلبها منه. فلما بتيجي تطلب حقك منه فبيزعل. تيجي تطلب حقك منه بيزعل. ليه بقى؟ ليه بقى؟ دايما مفكرين ان انت معاك، ان انت الفلوس ما بتخلصش من جيبك. دايما مفكرين ان انت معاك، ما يعرفوش ان انت ممكن مثلا يجي عليك وقت كده ما يبقاش اخد بالك فيه جنيه في جيبك. ما يعرفوش لا، مش هيعرفوا ولا هيقتنعوا بالكلام ده نهائي. ولا هيقتنعوا بالكلام ده نهائي. ليه؟ لان هم اتعودوا دايما منك انك تدي. اتعودوا دايما منك انك تدي. انت دايما اللي تدي وانت اللي تقف، وانت. لو جيت انت قلت ان انا يا جماعه الظروف معايا مش تمام الايام دي، او مش مظبط، او خلاص بقى البنك فضى. البنك فضى، ما انا قعدت بقى يعني ايه، ما انا قعدت ادفع هنا، اخد بالك ما عادش فيه سيوله خلاص، يعني الواحد يقدر ان هو يكمل. طب ما انا طبيعي هقف، طبيعي ما عادش هعرف اشتغل، طبيعي هفرمل شويه لحد ما ابدا اجيب الفلوس اللي بره. ده شيء طبيعي. تيجي عند المواقف دي والنقطه دي بقى، يبقى انت كده قصرت، يبقى انت كده وحش، يبقى انت كده هيتاخد جنب منك، هيتاخد جنب منك، مع انك انت مسبق بالخير قبل كده، واقف ورايح وجاري وتعبان وطلع عينيك وما قصرتش مع حد في حاجة. موقف واحد بس وغصب عنك مش بإيدك، موقف واحد بس وغصب عنك اتعمل أو حصل علشان ظروف معاك، مع إن مش من حقهم إن هم يعني يغصبوك على حاجة من دي، أو يخلوك إنك تضطر إنك تعمل حاجة من دي. لأ، ده أنت بتعملها لوجه الله. كنت بتقف جنب حد، أو كنت لوجه الله. بس لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كل واحد بيبقى عنده على قد ما قدرته. يعني ممكن مثلا تقف جنب واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، لحين ما الامور تبقى تمام معاهم، وبعد كده يبدأ الدنيا تتظبط. انا ما اقصدش حد بعينه يا جماعة، والله انا بس حصل معايا موقف، تمام، موقفين تلاتة كده، فخلوا الواحد يطلع يتكلم. منها حاجة حصلت معانا شخصيا، ومنها نصيحة مني لكم. والله العظيم انا بحبكم في الله، وما عندي كره لاي حد ولا حقد لاي حد. ما عندي كره ولا حقد لاي حد. انا ممكن ابدا يعني وانا بتكلم كده، تمام، ربنا يفتكرني. ممكن بعد ما انزل الفيديو ربنا يفتكرني، الله اعلم. انا والله العظيم انا صافي من جميع الناس، النية خير لجميع الناس. بس لما بتيجي تلاقي في ضغط عليك من ناس انت وقفت جنبهم، او ناس قالوا لك اعمل لنا كذا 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 كذا، وانت وقفت جنبهم وقالوا لك اعمل لنا معلش اعمل لنا معلش لان حصل ظروف كذا كذا وهندفع. اعمل لنا لما تخلص ادينا الحاجه وهندفع. بتحصل كده كتير، بتحصل كده كتير.
لان احنا الحمد لله احنا يعني بنعمل الحاجة بنية الخير، بنعمل حاجة بنية الخير. بس كل حاجة بتتعمل، كل حاجة بتتعمل ولو قليلة. يعني انك تعمل ورقة عند محاسبة بفلوس، بتعمل ورقة عند هنا بفلوس، بتعمل كذا عند هنا بفلوس، بتعمل كذا بفلوس، بتجري مش عارف فين بفلوس، تيجي تخلص كذا بفلوس. الا لو كانت مثلا حاجة ليا مثلا شخصية انا، في اوراق انا، في حاجتي انا، مش عارف ايه الكلام ده. بتبقى في حاجات ليا انا مدعمة مثلا، عشان انا بدفع ضرايب ليا انا، حد تاني لا. عشان انا بدفع ضرايب، والضرايب هي المفروض بتخفف من عليا حاجات هنا في البلد. هي نظام البلد كده، زي نظام التأمين، زي نظام التأمين. بس انا لما اعمل لحضرتك حاجة وانت لسه مثلا في مصر، لا حضرتك مالكش تأمين ولا لك اي حاجة هنا، وكل خطوة هنا عليا انا اللي بدفعها بفلوس ليك انت. فمعلش يا محمد اتحمل، معلش روح، معلش هات، معلش معلش معلش، حاضر حاضر، بروح وبجري وبخلص. وبعد كده في الاخر بلاقي يعني انا ده وش الضيف زي ما بيقولوا، يعني ان انت خلاص يعني مصلحتك خلصت، وورقك بقى معاك. خلاص بقى يعني سيب محمد دلوقتي ليه؟ مصلحتك خلصت. لان انا مش من طبعي ان انا اخلص حاجه وما ابعتش لحد. يعني انا بخلص لك اوراق حاجتك ببعتها لك، خد يا عم اتفضل حاجتك اهي مثلا واوراقك اهي. ما ببخلش على حد في حاجه. فببقى دايما حابب ان لما بعمل لحد حاجه يعمل لي بنفس المعامله. وهل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ مستني ان الناس تعاملني بنفس ما بعملها. والله العظيم انا بدعي دايما بقول يا رب الناس تعاملني نفس ما بعمله، يا رب الناس تعاملني نفس ما بعمله. انا ما بحبش يبقى عليا حاجه لحد نهائي، نهائي خالص. انا بيبقى عليا مثلا حاجه لحد ولا حاجه، تلاقيني كده بغلي في نفسي كده، بتعب بجتهد، واقوم جاي اتفضل. والموضوع ما بيطولش معايا بفضل الله يعني. ليه؟ بنزل اجتهد، بنزل اشتغل، اشوف لي مصلحه هنا، اشوف لي شغلانه هنا، اشوف لي كذا، اشوف لي كذا. ما اتكلش على حد بفضل الله. يعني انا لحد الان انا بقف على شغلي، بنزل بايديا بشتغل. انا بنزل بشتغل، مش قاعد على مكتب، لا بشتغل بايديا. لان لو ما اشتغلتش بايديا مش هعرف اكمل طريقي، مش هعرف اتقدم في شغلي. فبلاش تضغطوا الواحد، فبلاش تضغطوا الواحد، وبلاش تيجوا على الواحد. علشان الواحد ما بيحبش يأثر مع حد، الواحد ما بيحبش يأثر مع حد. علشان انا بزعل لما اقول لحد لا انا مش هخدمك او مش هقف جنبك علشان خاطر فلان اثر معايا. طب انت ذنبك ايه؟ انا بزعل اقول الكلمه دي. وما بحبش اقول الكلمه دي خالص. يعني انا ما بحبش حد يقصدنا في حاجه، او يطلب مني حاجه اقول لا مش عارف اعملها، او مش هعملها لك. انا من نفسي، انا عن نفسي بزعل. يعني انا امبارح واحد كلمني قال لي انا محتاج ان انا اسافر، وهسافر عن طريق عن طريق البحر. قلت له لا ما تسافرش عن طريق البحر، واستنى لما نشوف حاجه تانية. طب انا اعمل ايه؟ ده مفيش الا هي قدامي. لا يا ابن الحلال اصبر بس استنى. وقعدت اكلمه، وقعدت طول الليل نسهر مع بعض نتكلم ده عشان خاطر اقنعه ان هو ما يسافرش عن طريق البحر. حسيت ان هو يعني خلاص بقى، يعني هو اخد القرار الاكيد ان هو اخد القرار الاخير ان هو خلاص هيسافر، وخلاص هيمشي ولا مفر بقى. مهما قلت ومهما عدت هو خلاص هيمشي. انا من خوفه وقلق عليه انا فضلت قاعد معاه اقنعه ان هو ما يمشيش عن طريق البحر. وقلت له ان شاء الله لو ربنا يسرها الايام الجايه ان شاء الله فتح قانون قريب، تمام، انا كمحمد هساعدك انك ان شاء الله ربنا يكرمك وتلاقي فرصه انك تسافر. بس طبعا ما يعني موضوع السفر ده يعني ما فيش حاجه بتتعمل ببلاش. يا سيدي خلي واحده عليك وواحده عليا، خليها شويه عليك وشويه عليا. يعني انا في بعض الناس، انا الواحد بيبقى عايز يقف جنبها.
وبالفعل في ناس انا بقف جنبها وبساعدها في موضوع السفر، وبصفرها بتكلفة السفر بس، بالتكلفة السفر بس. فبتيجي الناس دي بقى اللي انت بتساعدها بالتكلفة اللي هي الطفيفة القليلة، تمام، بأقل حاجة، اللي ما بتاخدش من وراهم حاجة، بل بالعكس بيضيع بيضيع منك وقت وتعب وجري وحاجة في الموضوع عشان تخلصه. بس كله عند ربنا سبحانه وتعالى، مفيش حاجة بتضيع، ربنا سبحانه وتعالى بيجازي الواحد عليها خير. بس لما اجي اقول لك انا والله انا عملت لك انت كده علشان خاطر ظروفك، ما تروحش بقى تفضح الدنيا وتقول ده في اللي انا عامل لي كذا بكذا. طب يا سيدي انا عامل لك عشان ظروفك، وانا مأمنك ان دي ما تقولش. لا، ما عادش حد عنده حتة الامانة، ما عادش حد عنده حتة الامانة، ان انت تقول لحد حاجة يفضل كاتمها كده بينه وبين نفسه. لا، ده لازم بقى يعني إيه لو ما قالش ما يرتاحش. لا، لو ما خدش الكلمة منك كده وراح قالها ما يرتاحش، ما يعرفش ينام، ما يعرفش ينام. طب فين الامانة يا عم؟ لا، ده انا كان نيتي ان انا اخدم الراجل. طب ما انت ضرتني انا، طب ما انت ضرتني انا، وانا بعرف اقيس الناس كويس، وبعرف مين اللي ظروفه كويسة ومين اللي ظروفه مش كويسة. اه بستعلم، لما باجي مثلا اعمل لحد حاجة بستعلم عنه وبستعلم عن ظروفه، علشان ما ياخدش فرصة هو ما يستحقهاش، علشان ما ياخدش فرصة هو ما يستحقهاش. بمعنى في ناس بتبقى المفروض الواحد يقف جنبها ويساعدها، في ناس بتبقى محتاجة المساعدة كتير، وفي ناس بتبقى عايزاك تساعدها وهم مش محتاجين المساعدة، يعني عنده ما يكفي ان هو يعمل او يدفع او يخلص هو كل حاجة. الناس هنا الناس هنا في اوروبا في مقابل الحاجة بياخدوا مبالغ وقدرها، بياخدوا مبالغ وقدرها. يعني هنا في ناس بنروح لها مكاتب ناس ايطاليه هنا، ف اوقات كتير بعمل ورقه، فبقول له هو ليه المبلغ ده كله؟ يقول لي هو لازم اكسب، انا عايز اكسب، وانا يعني ما اكسبش انت تكسب ولا ما اكسبش؟ قلت له طب انا بقول لك اكسب بس يعني بالعقل. يعني اوقات مثلا نطلب في ورقه مبلغ جامد، فالورقه ده ورقه انت هتعملها كده تكتبها وتختمها وتمضيها، بس انا وصلت له وانا عارفه كويس وعارف ان هو بيخلص الشيء ده، عارف ان هو بيخلص الشيء ده، وعارف ان امضته الختم بتاع معتمدين ومعروف عند الحكومة، لان عارفينه كويس ان ده بيخلص، عارفين ان ده بيخلص. لا وعادي، وكل راجل بيخلص ويدفع ضرايبه وكل حاجة للبلد، هو ما فيش منها اي مشكلة خالص. يعني هو في حاجات كده اللي هي خارج التسعيرة بتاعت المكان، حاجات خارجية كده حاجات انت بتحتاجها، حاجات انت بتحتاجها مثلا لما تيجي مثلا تقدم عايز تجيب ناس من بره مثلا، ففي ورقه بتحتاجها كده عشان خاطر انك يعني ايه ده ضمان، فالورقه دي غاليه بتيجي بمبلغ جامد. والوقت الموضوع اتغير والموضوع زاد والامور ما عادش زي الاول، وكل مدى بيطلبوا حاجات زياده واوراق زياده. ف فالواحد يعني يعني بفضل الله الواحد اللي ربنا يعني بيقدر عليه بيعمله، ده ربنا بيقدرنا عليه. انا بعمله مع الناس وبقف كتير مع الناس، وعايز اقف مع الناس كلها والله، ونفسي اسفر الناس كلها. والله انا واحد من الناس كنت برضو مسافر عشان احسن من دخلي، زي ما الناس الوقت حاليا برضو عايزين يسافروا ويمشوا ويحسنوا من دخلهم. انا حاسس بيكم، الناس اللي في مصر كلها انا حاسس بيها، وعارف ان الناس كلها عايز تمشي،
يعني انا في حاجات يعني الناس ما تعرفها. انا ساعات اوقات ناس يعني ظروفها من تحت خالص، يعني من تحت ناس تعبانه تعبانه يعني، بحطهم من الوقت للتاني معايا في موضوع السفر. ويمكن ربنا سبحانه وتعالى بيكرم وبيمشي الدنيا عشان خاطرهم. اه عشان خاطرهم. لان المركب اللي ما فيهاش لله بتغرق. لازم يكون عندك حاجات لله بتتعمل لازم. فبتيجي انت تعمل الشيء ده فيهم. انا عامله ليك انت عشان خاطر ظروفك. ما تقعدش بقى تروح تقول لحد بقى ده عمل كذا وكذا وكذا وكذا. انا عملها لك انت كخدمه ليك انت، كخدمه انسانيه ليك انت علشان ظروفك. كخدمه انسانيه ليك انت عشان ظروفك. هيجي لي واحد تاني يقول لي كذا كذا، اقول له لا، لان ده من تعب انا، من شقي انا. اه ده من تعب انا، من شقي انا. اه بمعنى ان انا ده شغل انا اشتغلته، والفلوس اللي جات لي من شغلي انا صرفته لفلان. اه انا مستني ان ربنا سبحانه وتعالى يجازيني خير عشانه. فانا مستني دي، وبقول يا رب عوضني خير على اي حاجه انا بعملها. يا رب عوضني خير، وربنا بيعوضني خير الحمد لله، وربنا دايما واصل معايا في كل شيء الحمد لله والله. واما بنعمه ربك فحدث. الحمد لله والله. الحمد لله. الحمد لله. انا برضو مش بقول الكلام ده علشان خاطر ان انا يعني خلاص كلام الناس او اللي بيحصل واللي حصل من ناس ده خلاص بقى هيخليني ان انا اقول مش هخدم حد. لا والله يا جماعه ما بعرفش. واي حد بيتواصل معايا حتى من تبع القناه في اي وقت على الواتساب تمام، انا بتواصل معاه بكلمه برد عليه. والناس كلها على اليوتيوب عارفه ان انا ما بقصرش مع حد. لو سؤال جالي وانا عندي المعلومه ما بقدرش ابخل على حد، لان ما اتعودتش ان انا ابخل على حد في حاجه. انا ما اتعودتش ان انا ابخل على حد في حاجه، وما اتعودتش اقول لحد لا. لان من كان في عون اخيه كان الله في عونه. لازم نكون ايد واحده ونقف جنب بعض ونساعد بعض على الخير وفي الخير يا جماعه. انما في اننا نحاول نضر بعض او نأذي بعض يا جماعه، لا مش كده يا جماعه. مش كده يا جماعه. انا بقف جنب الناس كلها، مش مثلا المسلم ومسيحي، والله بقف معاه. بقف جنب الناس كلها، بساعد الناس كلها. واي مصري بيكلمني لا بساله انت منين، ولا انت فين، ولا انت مسلم ولا مسيحي ولا الكلمه ده ما يشغلنيش خالص. ده ما يشغلنيش. اي حد بيسالني عن اي حاجه، مصري مغربي تونسي جزائري، الناس كلها على دماغي. سوري، جميع الدول العربيه كلها على دماغي. ما بخلش على حد في اي حاجه. انما في بعض حاجات بتحصل كده بتخلي الواحد يعني ايه، بتضايقك بتقفلك. ده برضو يعني ايه، كان فيديو عتاب ل- على بعض الناس. عتاب على بعض الناس تمام. وكل واحد عارف نفسه كويس. كل واحد عارف نفسه كويس. وكل واحد عارف نفسه هو عامل ايه. كل واحد عارف نفسه هو عامل ايه. انا لما اكون بتعب لك انا لما اكون بتعب لك وبكون بجري لك وبكون بعمل كل حاجه باقصى جهدي ليك، وبعد كده الاقي اللي انا منتظر منك عكس كده، محتاج منك كلمه بس تقول لي كتر خيرك. بس تقول لي كتر خيرك. قول لي بس كتر خيرك على اللي انت عملته معايا، بس يا سيدي، بس ده اللي انا محتاجه. انما الاقي عكس كده، لا يا جماعه هي مش كده يا جماعه. هي مش كده يا جماعه. هو انا كنت بفيد حد بحاجه ولا بفيد حد بمعلومه؟ لا، ده انا كله يعني عشان خاطر ربنا سبحانه وتعالى. انا بعملها لوجه الله والله. انا بعملها لوجه الله. لان ببقى عارف ان اللي باعت يسال على اي حاجه يعني
قد ايه المعلومه دي هتفرق معاه لما انا ارد عليه، وبكون بالفعل برد عليه وبقول له المعلومه صح. ليه؟ لان انا برد عن خبره، يعني انا برد عن خبره عن امور انا مشيت فيها وخلصتها هنا، فبديك المعلومه مظبوطه. لو سالت في حاجه وعندي مثلا سالت في كذا سؤال ولا حاجه، وانا عندي المعلومه عن سؤال او اتنين او تلاته والباقي لا، تمام، انا بتكلم ناس، والناس دي بتكون خبره في المجال اكتر مني برضه، بيكون شغلهم. يعني الناس اللي هم مثلا الكافات والحاجه ومش عارف ايه والكلام ده، الناس اللي هي بتعمل اوراق للاجانب، الناس دي طبعا كل يوم كل يوم متابعين كل ما هو جديد في اخبار مثلا ايطاليا. الناس دي بتلاقيها ده شغلهم يا جماعه، ان هم بيخلصوا اوراق الناس، فبتلاقيهم ملمين بكل المعلومات. انا ملم بالمعلومات، لان انا بشوف برضو اخبار، وبشوف الجروبات، وبشوف كذا وبشوف كذا وبشوف كذا، ناس موثوق منها وموثوق في الخبر اللي طالع منها. مش اي حد بسمع له، انا مش اي حد بسمع له. ولما بجيب لك معلومه بجيب لك المعلومه مؤكده. انا لما بجيب لك المعلومه بجيب لك المعلومه مؤكده، علشان انت لما تسمعها مني تعرف يعني تاخد بها او تمشي بها. يعني مثلا في ناس واحد يقول لواحد تعالى بفيزا فيزا مثلا موسميه، تمام، وحتى لو ما خدتش حتى لو ما خدتش اقامه بها، نقدر نحولها لك. لا، كله كذب، كله كذب. انت جيت بفيزا موسميه، وفي ناس قالت لي ان انا اطلع اتكلم واقول اللي يجي بموسمي انا ممكن اقلبها له عمل. لا لا لا، لازم تاخد اقامه، لان الشغل دلوقتي حاليا على الموضوع ده. الشغل دلوقتي يا جماعه حاليا على الاقامات اللي هي الموسميه اللي هي مثلا الست شهور او 9 شهور. والناس بتدفع مبالغ وقدرها، وبتيجي هنا ما بتلحقش تخلص وراها لان بيبقى عايزين شغل من نار، عايزين شغل من صاروخ كده. يعني الشغل بقى جري بقى، واحد يتصل على البريفاتوره وانا عايز اخد ميعاد، ويروح الميعاد ويخلص ويعمل مش عارف ايه. لازم بص، يعني زي اللي بيدق على الحديد وهو سخن، لازم تخلص كل حاجه بسرعه، يا اما مش هتلحق تستلم. وده اللي بيحصل نسبه 99%. الناس اللي بتيجي بعد موسم ما بتستلمش. الناس اللي بتيجي بعقد موسمي ما بتستلمش. فخدوا بالكم من نقطه زي دي، لان انا قابلت ناس كتير، وكلموني ناس كتير عشان موضوع العقد الموسمي ده، ان هم جايين عن طريقه ودافعين مبالغ. وانا نصحت الناس وقلت لهم العقد الموسمي ده، انا من وجهة نظري كده محمد، انا العقد الموسمي ده ثمنه المفروض يكون 100 100 150 الف جنيه مصري. انا من وجهة نظري يا جماعه، اللي يزعل يزعل، اللي يزعل يزعل. يقول لك انت بتقول ايه عشان بيطلبوا في 8 و9000 والكلام ده. طب ليه؟ عشان عقد موسمي؟ عشان ابقى جاي هنا وما اعرفش اعمل اقامه؟ هل ده عدل ده؟ لما الاقي اللي يدفع مثلا ال 8 و9 و10، يبقى جاي مثلا في اقامه مفتوحه. اه، يبقى جاي لاقامه مفتوحه، لان اللي جاي ده بيتعمل له ورقه او حاجه، وبيظبط له كل شيء، وبتدفع له ضرايب. ممكن تفضل تدفع لك ضرايب 10 12 12 شهر، ممكن تقعد سنه سنه ونص. فلما ياخد منك مثلا مبلغ زي ده وتاخد الاقامه، ماشي، مفيش مشكله. ماشي، مفيش مشكله. انما آه، اكتر من 30 واحد، 35 واحد يعملوا في العقد الموسمي وييجوا ويدفعوا مبالغ، ويقعد يجري ويقول لك ساعدنا وقف جنبنا. طب انا هعمل ايه؟
طب انا هعمل ايه؟ شركات كبيرة في اماكن ما فيش فيها صاروخ ابن يومين بيعملوا الاوراق من اجل الفلوس وخلاص. بيترد عليهم، بيترد عليهم بالاعداد الكبيرة، وبيجي لهم موافقات، والناس بتيجي هنا ما بيشغلهمش حتى، ما بيشغلهمش حتى، ولا بيسعى معاه في موضوع ان يخلص له ورق. فخدوا بالكم، خدوا بالكم، خدوا بالكم قوي من حته العقد الموسمي، واللي يضحك عليكم يقول لكم في عقد موسمي وهتيجي بالعقد الموسمي ده تاخد اقامه، الا اذا كنت انت عارفه. ونصيحه مني ليك، ما تدفعش اكتر من 2000 يورو لحين ما تستلم الاقامه. اكتر من كده ما تدفعش. اسمع مني انا، اسمع مني انا، لان انا شايف اللي بيحصل ايه، والناس بتعمل ايه في الناس اللي هي جايين من خارج ايطاليا، والمشاكل اللي بتحصل. والمشاكل اللي بتحصل. واي حد يقول لك الوقت حاليا في الوقت اللي احنا فيه ده في عقودات عمل، اي حد يقول لك في عقودات عمل، انا بس الكلام برضه بيجيب بعضه علشان آه، الناس كل شويه تسالني. واحد بيقول لواحد عايز كام؟ 8000 يورو عشان يجيب له عقد عمل. ايه يمشي يجيب له عقد عمل فين؟ هيجيبه له ازاي؟ هيجيبه له ازاي؟ اي حد كده من الناس اللي بيخلصوا الاوراق يقول لي هيجيبه له ازاي الايام اللي احنا فيها دي؟ خلاص اللي قدم خلاص في شهر 3، يوم 18، يوم 18 في اول دقايق اللي قدم، واللي اتاخر خلاص. ما هي بختك يا ابو بخيت. هو زرار كده بتضغطه وبيتبعت، زرار كده بيتضغط كده وبيتبعت، وانت وبختك. انت ممكن تعمل واحد الاول يروح الاخر، ممكن تبقى مثلا قاعد قبلها بتلت ساعة قاعد وفتح الموقع وكل حاجة، وتيجي تضغط ساعتها تلاقي نفسك بعد نص ساعة، بعد نص ساعة وخمس دقايق. انت ونصيبك بقى. هي بختك يا ابو بخيت بقى، انت وحظك، انت وحظك. فبلاش حد يضحك على حد ويقول له الوقت حاليا في عقودات عمل، ويطلب منه مبلغ، بس اهم حاجه تخلصنا على طول وتجيبها على طول، لان القانون مش عارف كان فتح من امتى، ولازم علشان ننجز فيه ويجي لنا الرد بسرعه تخلص المبلغ الوقت على طول. يعني عشان ننجز فيه يعني عشان ننجز فيه، وعشان تجيب له هتجيب له رد ازاي؟ هتجيب له موافقه ازاي؟ انت هتجيب له موافقه ازاي وهتجيب له رد ازاي؟ وانت المفروض تكون يعني من ضمن اول مثلا اول دقايق بتقدم، وعلى حسب الكوتا بتاعت المكان، وعلى حسب الناس اللي مقدمه، هل ورقهم مظبوط ولا لا؟ هل الناس دي مقدمه على شركات بتدفع لها ضرائب مظبوطه ولا لا؟ انتوا انتوا ازاي؟ انتوا ازاي الناس اللي هي بتستغل الناس الوقت حاليا وعايزه تجيب لها عقدات عمل 9 وب10 وب12؟ انتوا ازاي بتعرفوا تناموا؟ انتوا ازاي يعني؟ هو الناس تقول لك احنا، ما احنا نعمل ايه بقى؟ احنا يعني ما باليد حيله، ده اللي بنلاقيه قدامنا. بس هيتنصب عليك يا ابني، هيتنصب عليك يا ابن الحلال. ما فيش عقدات عمل اللي فاتحه الايام ده خالص. واحد هيطلع يقول لي لا يا باشا القانون فاتح. ما هو فاتح، ما هو فاتح، بس اللي هيقدم مش هيجي له حاجه. ما كانش حد غلب كنت انا قدمت برضه ال 50 60 واحد. طب ما هو فاتح، وممكن الموقع فاتح، ممكن اقعد ارص لست كده اخد بالك وارفع كل واحد. بس وبعدين ولا واحد هيجي له رد بعد كده، ولا واحد. طب انت بتعشم الناس وبتوعد الناس ان انت هتجيب لهم على اساس ايه؟ على اساس ايه؟ مش فاهم انا يعني. فيا جماعه لا، خدوا بالكم يا جماعه، ومحدش يمشي ورا حد، ومحدش يصدق حد اللي هم الناس اللي هي بتنزل على الجروبات ويقول لك انا كاف وهجيب لك عقد عمل.
ولا ب50 لا ب100، حتى لو ب1000 جنيه مفيش الكلام ده. حتى لو قال لك ب1000 جنيه وانت قلت ايه انا هجرب، ما هو 1000 جنيه، ما هو 1000 جنيه هيروح عليك. ال 1000 جنيه هيروح عليك، قال لك 1000 2 3 4 5 هيروح عليك، هيروح عليك. لان هو طالع إيه طريقته بقى ان هو يعني يعرف ازاي ينصب عليك. هنصب عليه ازاي؟ هنصب عليه ان انا هتقول له مبلغ، المبلغ ده هيقول لك ايه ادينا اجرب بقى. اصل مش هينصب على واحد لوحده، ده هيخش ينصب على 500 600 واحد. اضرب انت مثلا في 5000 جنيه كل واحد، 10000 جنيه مصرف كل واحد، شوف هيعمل مبلغ قد ايه. يلا بقى ربنا ينتقم منه، ما هو ربنا هينتقم منه. ما هو اللي هو هيعرف ينام، هو بيعرفوا يناموا. ما هو النصابين بقى بيعرفوا يناموا، النصابين بيعرفوا يناموا. طولت عليكم معلش، بس كان لازم اطلع واتكلم وننصح الناس، والناس يا ريت تاخد بالها وتحذر ان مفيش الايام دي قوانين خالص. لان انا رديت اكتر من 600 على 600 رساله، وللاسف ما حدش مصدق. الناس مفكره ان انا بضحك عليها، الناس مفكره ان انا بضحك عليه او انا مش عايز انصحهم، مش عايز اكلمهم. لا انا بقول لك، انت بتقول لي في قانون، لا مفيش قانون خلاص. كان فتح باسبقيه التقديم وخلاص، اللي قدم قدم، اللي قدم قدم خلاص. يعني انت دلوقتي حاليا هيتحط لك مثلا الطلب ب 300 400 500 ايرو مثلا، في الاخر مش هتاخد حاجه، هيروح عليك الفلوس. ما هو في ناس كتير بتعرض علينا ان انا اقدم لهم الطلب، خد بس 300 يا عم، مش هاخد والله، ما هعمل لك الطلب. انت مش عايز تعمل لي، ايوه يا عم مش عايز عشان حرام. ما هو ده اترموا في الارض، اللي هيستفاد من الطلب مين؟ اللي هيكتب الحاجه، كانت محاسبه ولا كاف ولا هو اللي مستفاد ومزاجه حلو. قاعد بعد شغله كده، جاي بعد شغله مثلا قاعد في مكتبه، تمام، عنده مثلا 50 واحد 3 في 5 ب 1500 يورو، تمام، وقاعد ماسكهم يتفلوا 10. طيب وبعدين؟ فبلاش نمشي ورا اي كلام يتقال، واصبروا. واللي احنا نعرفه دلوقتي حاليا، القانون اللي هيفتح المره الجايه في شهر 12 الجاي. القانون اللي هيفتح المره الجايه في شهر 12 الجاي. اي استفسار، اي حاجه، اي سؤال، تمام، اتواصلوا معايا تحت امركم على الواتساب، تمام. يا اما تكتبوا لي تحت الفيديو، وانا ان شاء الله باذن الله احاول اطلع مثلا بفيديو ان شاء الله، واقول لكم على اي استفسار انتوا عايزينه ان شاء الله. واي حد عايز يستفسر عن الكوتا، تمام، لو قلت لي الوقت حاليا تحت الفيديو عايزين رفع عن الكوتا، تمام، لو لقيت مجموعه عدد كبير عايز يستفسر عن الكوتا، مثلا العدد اللي دخل، عشان برضه الناس اللي بتسمعنا مصر، العدد اللي دخل وان شاء الله يكون له نصيب في الاوراق، اقول لكم تمام. بس اشوف بس تعليقات الناس تحت الفيديو كده، تمام. واللي ما اشتركش يا جماعه يشترك كده، عشان ان شاء الله كده يوصلوا باذن الله كل ما هو جديد باذن الله. لان لو حتى بالفيديو بنقول معلومتين ثلاثه، انت هتستفاد مني، انت هتستفاد مني كتير. وانا هوجهك تعمل ايه بالظبط عشان ربنا يكرمك، لا يتنصب عليك، ولا حد يلعب بيك، ولا يجيبك يمين وشمال ويتعبك ويطلع عينيك، تمام. فربنا يوفق الجميع كده ويوفق الناس كلها يا رب كده، يعني ايه، والناس كلها ان شاء الله ربنا يكرمها في اقرب وقت وتسافر باذن الله. وان شاء الله زي ما قلت لكم، اللي عايز يعرف عن الكوتا حاجه فيسيب لي ان شاء الله كده في التعليق تحت الفيديو، وانا احاول النهارده بكره بالكتير اطلع وهنزل الورق كده باذن الله كده واصوره، واطلع اقول لكم ايه المدن باذن الله اللي هي محتاجين مثلا ايه، محتاجين عدد من العماله قد ايه، والعماله العاديه والموسميه والخدم، واعرفكم كل شيء ان شاء الله كده، والله المستعان. ونشوفكم باذن الله على خير ان شاء الله. السلام عليكم.